ايه معجون سيجنال 4 حبات ب 695 بيسة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولع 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 عروض تي توداي كالعادة جايتلكم هذه المرة من يوم الخميس إلى يوم الأحد. ليش تنتظر؟ تعال اشتري من تي توداي السامان والكماليات والأغراض يا حبيبي. تونة 3 حبات 625 بيسة. كيستين بطاطس مقلية، الكيس الوحدة 1 كيلو، هذيلا بكم؟ بريال و175 بيسة. دجاج الساتيا 10 حبات، كل حبة 800 جرام، تعرفون هذا بكم؟ 6 ريال و990 بيسة. جبنة أبو الولد 4 باكيتات، كل باكيت فيه 8 حبات، هذيلا بكم؟ 990 بيسة يا بلاش. برينجرز 3 حبات بريال 775 بيسة يا بلاش. حبتين من جل الصبار ب 895 بيسة يا بلاش. غسول الفم بجميع الروائح الواحد بكم؟ ب 375 بيسة. حبات من صابونة الستار ب 225 بيسة. منظف الزجاج ب 390 بيسة. رف 3 طوابق ب 850 بيسة. دلة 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 ب 750 بيسة. بيف باف قاتل الحشرات والحشرات اللي بحياتنا بكم؟ بريال 650 بيسة. خلاط التجاري بريالين و950 بيسة. طقم الملابس تعرفون هذا الطقم بكم؟ هاف وفانيلة ب 695 بيسة. كل هذيل ال line من الفوانيل تعرفون الفانيلة الوحدة بكم؟ ب 950 بيسة.